الحدقه، انا عارفه كتكون درتي العشاء. انا غادي ندير دابا الشعرية مع الدجاج. المهم هاد الطريفات ديال الدجاج غادي ندير غير شويه، ما عنديش بزاف. عندي هنا واحد الجنيح ديال الدجاج، واحد العنيق وكبيده مقطعه. عندي هنايا هذه البصله محكوكه وشوية ديال زيت العود. راه واخا تبان لك هنا كثيرة، غير تخلطات مع الماء ديال البصله. وهنا غادي نزيد عليها التوابل. عندي هنا الملحة، سكينجبير، بزار، الخرقوم، زعفران شعره، وواحد الوريقه ديال سيدنا موسى. غادي نخلط هادشي كامل وغادي نديرو فوق العافية يتشحر. وملي يطيب ليا الدجاج غادي نزيد عليه مطيشه اللي déjà حكيتها هنايا وشوية ديال الربيع. هذا ما غنديروش كامل، غندير شوية في الاول وشوية غنخليه لدوايا الزمان، واحد شوية ديال المطيشه الحك. نسيت ما قلت في المكونات، تزيدي واحد شوية ديال السمن. من بعد ما تقلى الدجاج مع العطريه والبصيله وداك شوية ديال السمن، زدت عليه هنايا مطيشه وشوية ديال مطيشه الحك وقزبر معدنوس. طبعا قزبر معدنوس راه خليت واحد شوية باش نضيفو في الاخر. ودرت الماء كيطيب على الجانب الاخر من البوطه باش نروي به ونخلي هاد الدجاج هذا يطيب على خاطر خاطرو.